يسعد اوقاتكم كل خير. معكم احمد جراد من قناه انجن كارز. شباب، مثل ما شايفين وراي سياره كيا اكسيد بلوك ان هايبرد. اليوم راح احكي عن كل تفاصيلها، راح اجربها وراح ناخذها كمان جوله بالطريق. اذا حابين تعرفوا كل التفاصيل تابعوا الفيديو للاخير. رجعت لكم شباب، مثل ما حكيت بدايه الفيديو، اليوم راح نكون بتجربه فريده من نوعها. راح نتعرف على سياره كيا اكسيد بلوك ان هايبرد. سياره جديده بالكامل، سياره بمحرك هجين، محرك كهرباء بالاضافه لمحرك احتراق داخلي. طبعا ما بدي احكي كثير عن السياره، حنجي على فئه المحرك او على نوع المحرك راح نحكي عليه كمان شوي. بس اللي بدي اياكم تعرفوه عن هاي السياره انه السياره هي كروس اوفر، يعني مثل ما مبين عليكم السياره معنا كثير عاليه عن الارض ولا كثير واطيه، يعني تعتبر من فئه الاس يو في. مثل ما شايفين السياره من برا عاطيه طابع رياضي بالكامل، يعني انتم ملاحظين الشفرات الموجوده عندي هون بالصدم الامامي، الدولاب، الرفراف الاسود اللي عندي هون اللي عاطي عن جد جاذبيه للسياره، بالاضافه للون العصري كثير اللي عطتني اياه كيا. طبعا كيا هي من الشركات الكوريه اللي بتنتج افضل انواع السيارات بالنسبه للقسم الاسيوي. مثل ما بتعرفوا انه موتورات اسيا، موتورات كيا هي موتورات عن جد اقتصاديه وكثير روعه، ومثل ما شايفين العالم هلا رايح باتجاه المحركات الكهربائيه او السيارات الكهربائيه. فكيا حبت انها تخطي الخطوه مع باقي الشركات وتنتج سيارات كمان كهربائيه. يعني بدنا نقول انه ما بتضر البيئه، ما بتعطي كثير دخن من محركات الاحتراق الداخلي. بس مع ذلك كيا انتجت سياره بمحرك هجين، محرك عباره عن محرك كهربائي متصل بمحرك احتراق داخلي. حنحكي عن تفاصيل المحرك بعد شوي، بس حابب اورجيكم انه الشكل الخارجي للسياره. اهم الامور رح تلاحظوها انتم بالكيا اكسيد هي الضوء اللي شكله عن جد جديد بالكامل، اضواء LED حلوه كثير جذابه، عاطي السياره عن جد منظر كثير حلو. بالنسبه للشبك الامامي للسياره، هو الشبك من هون اذا ملاحظين ما مفتوح، الشبك مسكر. هاي هون عطاي طابع السياره الالكتروموتور اللي بيكون محركها كهربائيه، بس اعطاني هون شبك مفتوح. هذا الشبك بيخلي الهواء يفوت لجوا يبرد محرك احتراق الداخلي اللي عندي. مثل ما ملاحظين كمان في عندي هون الخطين موجودين على الغطاء الامامي للسياره، كمان عاطي جاذبيه وطابع رياضي للسياره، يعني مبين انه السياره سياره رياضيه سبورت بالكامل، وعن جد السياره كثير جذابه وحلوه من برا لما تشوفوها. حنكمل ونشوف هلا الجانب الميكانيكي للسياره، تابعوا معي. طبعا شباب مثل ما حكيت نحن هلا جينا نشوف الجانب الميكانيكي للسياره. بدايه الفيديو حكيت لكم انه السياره مزوده بمحرك هجين، بما انه محرك هجين فانا عندي نوعين من المحركات هلا، محرك كهربائي ومحرك احتراق داخلي. بالنسبه لمحرك الاحتراق الداخلي فانا عندي محرك بسعه 1.6 لتر، محرك 4 سلندر بيولد لي قوه 100 حصان. بينما عندي المحرك الكهربائي الموجود بهي السياره بيولد لي قوه 61 حصان تقريبا. اذا جمعنا هالمحركين مع بعض بتولد لي الاثنين مع بعض بيولدوا لي قوه 141 حصان. طبعا هذا الشيء محدد من الشركه. هلا بنجي لشحن بطاريات المحرك الكهربائي. اغلبكم عم يتساءل انه قديش بتاكل معي وقت، مع انه انا عندي هلا محرك كهربائي اكيد له بطاريات، كيف بدي اشحنه وقديش بياكل معي وقت الشحن؟ بالنسبه كيف بدك تشحنه، فالسياره بيجي معها من الشركه كابل فيك توصله بالمنزل عندك على اي قابس كهربائي، توصله بالسياره مباشره تشحن عادي على كهرباء البيت. بينما قديش بياكل معك وقت الشحن، قديش ممكن تحتاج وقت لتشحن البطاريات بالكامل اذا كانت البطاريات فاضيه بنوب، يعني عدم ما فيها ولا ذره شحن. متى ما حطيتها على الشاحن تاكل معك وقت من 3 ساعات ل 4 ساعات على حسب يعني استطاعه الكهرباء الموجوده عندك، لانه من بيت لبيت او من منطقه لمنطقه او من دوله لدوله بتختلف الاستطاعه الموجوده عندك بالبيت. فتقريبا بتاخذ السياره معك 3 ساعات ل 4 ساعات لتشحن 100%. في حال شحنة البطاريات 100% قديش بتمشيني وقديش بمشيني المحرك الكهربائي بشحن فول؟ طيب انا بدي استغني عن المحرك الاحتراق الداخلي حاليا، بدي امشي بس على المحرك الكهربائي. تمام. المحرك الكهربائي بالشحن الكامل بمشيني مسافه 58 كيلومتر. طبعا هذا الشيء كويس. طبعا السياره معنا محرك كهربائي بالكامل، نقول المفترض تمشيك اكثر من هيك، هذا محرك هجين وطبيعي انه يكون هيك المسافه، ف 58 كيلومتر بالنسبه لمحرك هجين انا شيء بشوفه كثير منيح.
بالنسبة لمصروف محرك الاحتراق الداخلي، شو بيصرف عندي محرك الاحتراق الداخلي؟ حسب الجو، إذا أنا كان عندي الجو سيء كتير وأنا مشغل تدفئة عندي، فطبيعي يكون الصرف أكثر، فراح تصرف معي السيارة بين 6.5 ل 7 لتر لكل 100 كيلومتر. أنا بشوفه صرف كتير اقتصادي، ما انه كتير يعني ما انه كتير سيء أو كتير بنقول على هيك سيارة، لا جيد جدا إنه السيارة اس يو في أو كروس أوفر وصرفها هيك. طبعا شباب بالنسبه للشكل الخارجي، نحن هلا عم نشوف السياره من ورا كيف منظرها. انتم اكيد ملاحظين انه السياره فيها كثير خطوط جديده، انه الخط الموجود عندي هون، الخط اللي هون، الخط المسحوب من هي الجهه، عاطي السياره عن جد طابع كثير رياضي. يعني اللي بيشوفها من ورا بيقول هالسياره رياضيه بالكامل. الاضواء اللي عندي هون، عندي اضواء ال اي دي. بالنسبه للفتحات تبعت الاكزوست، هي فتحات فيك طبعا، ممكن تكون انه حاطينها بس لزياده جماليه السياره، وعن جد هي عاطيه جماليه كثير حلوه للسياره. يعني انا بشوفها من ورا بيقول السياره هي بمحرك رياضي لهيك لها 2 اكزوست، فعن جد شيء روعه. بالنسبه للصندوق الداخلي للسياره حنشوفه مع بعض. الصندوق الداخلي للسياره طبعا مفتح اوتوماتيكيا. في عندي هون بيجي من الشركه هو كابل الشحن من كيا، عليه شعار كيا هيك، عليه شعار كيا. ومثل ما حكيت لكم انه المدخل تبعه انك فيك توصله انت ببيت عادي عندك، وهون تحطه بالسياره فتصير السياره تشحن عندك على كهرباء البيت. اما بالنسبه لمساحه الصندوق، انتم حتشوفوا مساحه الصندوق نوعا ما صغيره، هذا شيء طبيعي لانه البطاريات تبعيت المحرك الكهربائي تحت الصندوق مباشره هي موجوده. الصندوق بيعطيني مساحه 291 خلينا نقول 300 لتر، يعني مساحه ما أنا سيئه، بالعكس مساحه جيده بالنسبه لسياره هايبرد خلينا نقول. فيعني اذا كان عندك رحله عائليه او انت طالع على شي مكان، ما بظن السياره تضرك. يعني هي السياره عائليه بالنهايه بمحرك هجين، طبيعي يكون مساحه الصندوق هيك، يعني هيك متوفر قياس. طبعا اذا انت كان بدك سياره اكبر، اكيد انت ما حتاخذ سياره بمحرك هجين من هذا القياس، انت حتاخذ سياره اكبر، ترجع حسب الرغبه. انا كشخص يعني خلينا نقول كشخص لحالي ممكن اخذ هاي السياره كونه منظرها رياضي، انا عجبني منظرها صراحه، واللون عن جد روعه، اللون اللي عليها جدا حلو. وبس هيك. هلا حنروح نشوف المقصوره الداخليه، كملوا معي. طبعا شباب نحن هلا بمقصوره الداخليه للسياره، قاعدين بالمقاعد الخلفيه عم نشوف وضعيه الجلوس كيف نحن مرتاحين. انا فعليا يعني ماني حاسس انه المكان ضيق علي، بالرغم من انه هو عن جد يعني بالفعل ضيق، بس مع ذلك انا حاسس براحه. يعني ماني حاسس اني انا قاعد بمكان ضيق كثير. مساحه عندي للراس يعني جيده، ما بقول ممتازه. مساحه بالنسبه للرجلين كمان منيحه. هلا بنجي على الفرش اللي ضافت لي اياه او الاضافات اللي حطتها كيا بالسياره. مثل ما ملاحظين السياره مزوده بنوع من القماش عن جد عليه هيك من هدول التطريزات، عاطي جماليه كثير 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 حلوه للسياره، يعني عن جد روعه. بالنسبه للمقاعد اللي هون فهي كلها جلد بالكامل، عندي فتحات تكييف، اضويه ال اي دي موجوده على الاطراف، مقابض عصريه بلون جديد. عندي هذا اللون الاسود الموجود هون عاطي كمان جماليه للسياره، يعني اللي بيقعد ورا طول الوقت وين ما بيطلع وين ما بيفتح عيونه بيشوف عن جد كماليات وجماليات كثير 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 مميزه وموجوده بهي السياره. هلا هيك ما فينا كثير نحكي عن المقصوره الخلفيه لانه هي الاضافات الوحيده الموجوده فيها، بس رح نروح هلا على المقصوره الاماميه حنشوف كل التفاصيل الموجوده بمقصوره السائق. تابعوا معي. طبعا شباب نحن هلا بالمقصوره الداخليه للسياره، حبيت قبل ما ابلش فيها في تفصيل صغير من شوي شفته حبيت نورجيكم اياه قبل ما نتعرف على التقنيات الموجوده هون. حنشوف مفتاح كيا اكس سيد الجديد. طبعا اغلب السيارات او اغلب المفاتيح بتكون الازرار موجوده عندها على الطرف هاد او على الطرف هاد. طبعا كيا حبت تبتعد عن الروتين، تبعدك عن الملل، فعملت لك الزرار بمكان جديد هو اللي على الجنب. عندك زر الفتح القفل او زر فتح الباكاج. فانا بشوفه صح هو تفصيل صغير وما بتدقق عليه وما هو تفصيل اللي كثير مميز يعني، بس انه مع ذلك انت بتشوف انه هي الشركه لهالدرجه انه فكرت بالتفاصيل، حبت يكون العميل او السائق تبعها يكون متميز او منفرد بشيء. يعني بغض النظر شو هو الشيء قد ما كان صغير، بس انه مجرد التفكير هي لهذا المكان بتلاقيه شيء كثير منيح. بالنسبه للمفتاح، المفتاح ما فيني استعمله لتشغيل السياره، المفتاح بحطه على جنب. السياره بتشتغل من دون مفتاح عن طريق زر الستارت او الستوب. انا بدعس على البريك بشغل السياره هيك عن طريق الستارت. اشتغلت السياره هلا عندي. انتم يمكن ملاحظين انه ما في صوت محرك، ما نكون سامعين ابدا صوت للمحرك مع انه السياره شغاله. هلا دعست لها فاشتغل المحرك. بما انه محرك هجين ومحرك احتراق داخلي، اول ما بتشتغل السياره بيشتغل عندي المحرك الكهربائي تلقائيا. متى ما انا شغلت التدفئه السخنه
بيقلب مباشرة من محرك كهربائي لمحرك احتراق داخلي، كونه التدفئة بتجي عن طريق محرك الاحتراق الداخلي. بينما إذا حبيت أنت من إيدك أنك تغير المود، تقلبه من محرك كهربائي لمحرك احتراق داخلي، في عندك هون زر مكتوب عليه EV أو HEV. هذا الزر إذا كبست عليه بيطلع لك هون مكتوب عندك أوتو مودز، مود السيارة يعني، او هايبرد مودز يعني مود الهايبرد او مود الهجين، او محرك كهرباء الكترو مودز. هذا انت بالشيء بتختاره حسب ما انت بدك تسوق على هذا المود او هذا المود، هذا الشيء انت بتختاره. الزر اللي تحته على التمام هو زر سبورت. متى ما شغلت السبورت المحركين مع بعض بيندمجوا بيولدوا لي قوة واحدة اللي هي 141 حصان. هي القوة بتصير عندي قوة وحيدة، شغالين المحركين مع بعض عم يولدوا قوة على العجلات كلياتها سوا. انا بشوفه كمان مود حلو انه موجود فيها مود سبورت بالرغم من انه السيارة بمحرك هجين. الزر اللي بعده هون هو زر الحساسات الموجودة عندي على داير السيارة. اللي بعده واللي هو الزر يعني شيء جديد كمان بالسيارة هو زر البارك التلقائي للسيارة. السيارة بتعمل بارك من تلقاء نفسها، متى ما كبست عليه بتلاقي السيارة عم تقول لك انه نحن حنلاقي بارك، انت امشي حوالي البارك، يعني انت بتمشي بجنب البارك مكان فاضي وبتعطيه هذا الزر، بتكبس بتحط غماز يمين فبصير السيارة تقرا المكان الفاضي اللي عندك. بعدين بترفع انت كل شيء، بتعطيك اوامر انه هي هلا حط حط الريفرس، غيار الريفرس، او حط الغيار الدي مشان السيارة تمشي لقدام، وبتم عملية البارك التلقائية. هلا بنجي بنحكي على الستيرنج اللي عندي هون. عندي ستيرنج رياضي، اذا ملاحظين عندي هذا الخط الفضي الموجود عندي هون عاطي جمالية للستيرنج، بحسك انه عن جد انت سايق سيارة رياضية. الستيرنج عليه مجموعة من الازرار، زر الاوامر الصوتية، ازرار التحكم بالصوت، فيك تقلب اذا كنت مشغل موبايلك على السيارة وواصل الموبايل مشغل اغاني فيك تقلب الاغاني، زر تدعم المكالمات تفصل المكالمة. هون عندك زر تتحكم بالسرعة، يعني انك انت تعمل لها ليميت، اما انك تخليها مثلا ل 70 80 ما بتسرع اكثر من هيك، او انك تحدد السرعه على سرعات عاليه في حال انت كنت على طريق سفر ومليت من دعسه البنزين الطويله، فانت بتحدد السرعه عن طريق هذا الزر. الزر الثاني هذا اللي عندي هون، هذا الزر بخليك تحافظ على مسارها او السياره تحافظ على مسارها، يعني في حال انت سهيت وتركت الستيرنج فالسياره بتحافظ على المسار. اما اذا انت كمان كنت ماسك الستيرنج وطلعت عن المسار فالسياره بتعمل رجة خفيفة بالستيرنج، بتقول لك انتبه انت عم تطلع من مسارك، ارجع على المسار. بتحافظ هي على المسار لمدة 3 أو 4 ثواني، بعدين بترج رجة بتقول لك انه انتبه. بالنسبة للشاشة اللي عندي هون، فأنا عندي شاشة بظن انه هي شاشة 12 بوصة، فيها كتير شغلات. يعني انتم ملاحظين انه السيارة او ملاحظين انه الشاشة متجهة باتجاه السائق. انا هذا الشيء كتير بحبه باغلب السيارات، انه ما بدي الشاشة تكون مسطحة هيك، يعني خليها تكون باتجاه السائق، لانه السائق هو المسؤول عن اغلب العمليات. بس خليني اطفي الحساسات مشان ما تضل ترن. بالنسبة للشاشة مثل ما حكيت شاشة 12 بوصة، انتم شايفين الخريطة قديش كبيرة في حال انت كنت على سفر او طالع برحلة، فكتير مميز الشاشة انه بتوضح لك كتير امور. هلا كمان بس نطلع على الطريق ونجرب السيارة حتشوفوا الامور بتوضح لي اياها. الامور الثانية الموجودة بالسيارة حنروح لهون نكبس سيت اب. في عندي هون مكتوب شبراخ ايركينونج بالالماني، معناه انه تعرف على الصوت. بعدها في عندي فارتسويك او معلومات السيارة، خلينا نقول ضغطنا عليه هلا حنفوت. معلومات موجودة عند السيارة. فار اسيستنس هو مساعد القيادة، المساعدة يعني هو الرادار الموجود بالسيارة اللي بيساعدك في حال انت سفيت عن الطريق او كنت رح تعمل حادث، فهو بتصرف بلحق يحاول انه قد ما كان يخفف من ضرر الحادث. في عندي هون الايكو فارتسويك او معلومات السيارة المجتمعة، او خلينا نقول الايكو هي اللي ما بتصرف الكهربائية. في هون الكومبي يعني كل شيء الموجود بالسيارة، كومبي انستروم يعني محركين مع بعض معلوماتهم كاملة. في هون عندي الأضوية، وفي عندي الفوق كليما أنلاجة اللي هي وحدة التكييف. في عندي هون الباب تور، بس شو بيعطيني الباب عن طريق انه القفل، او في حال انت كنت عندك اولاد صغار ما بدك انه هن يفتحوا الباب، فيك من هون تتحكم من الشاشة، يعني غير انك تعمل هذا الشيء مانوال ترجع لورا وتكبس الزر، خلص من هون فيك تتحكم فيه. بالنسبة لباقي الامور موجودة بالسيارة، فيني اتحكم بالصوت، اوصل موبايلي عن طريق بلوتوث او الابل كار بلاي. مثل ما حكيت النافيجيشن هون فيني اوصل موبايلي، انا واصل موبايلي حاليا.
في كتير امور فيك تفوت فيها. هي الماب بنرجع لها، الخريطة، الناف هو انك انت تحط العنوان اللي بدك اياه، فيك تحط المكان، تحط اماكن محددة فيفورت، يعني تحط انه هون مكاني، مكان الشغل بيرو، فيك تعمل بحث، في كتير امور بتخصص لك اياها الخريطة. هي بالنسبة للخريطة أو للشاشة الموجودة عندي هون. بالنسبة للأزرار الموجودة عندي هون مثل ما حكيت، أول شيء هذا زر القفل، بتقفل الأبواب كلياتها، زر رباعي بنعرفه. هون الباسنجر ايرباج، الوسائد الهوائية بالنسبة للمرافق أو الشخص اللي قاعد جنبك، وحدة التكييف كاملة هون. الأزرار الثانية المتوفرة بهي السيارة هن أزرار تدفئة المقاعد، والزر النصاني هاد هو زر تدفئة الستيرنج. أنا بحبه هذا كثير الزر، لأنه أنا عايش بدولة عن جد كثير باردة بالشتوية، فلما تركب بالسيارة والجو اوريدي كثير بارد، فأنت بدك ما تمسك شيء بارد، بدك تمسك شيء دافي. فلما بتكبس هذا الزر بيدفع عندك الستيرنج، بتسوق أنت مرتاح عن جد، إيديك دافيين، فشيء كمان كثير حبيته. هلا هون اذا ملاحظين في عندي بانوراما، سقف بانورامي، فيني افتحه وسكره عن طريق هذا الزر. مثل ما شايفين السقف جدا ضخم، بفوت كمية ضوء كتير كبيرة. حارجع افتحه، اليوم الجو شوب، بفوت لي كمان هواء. خلص انا بحس اني انا سايق سيارة وحاسس بالجو اللي برا. عن جد بيعطيك شعور كتير حلو، خاصة باجواء الصيفية، بتنبسط فيها اذا كنت مع رفقاتك او مع العائلة، شيء كتير حلو. بالنسبة للستيرينج فانا عندي عفوا بالنسبة للغيار فعندي غيار اوتوماتيك، غيار من 7 سرعات. طبعا الغيار متصل بالمحرك الكهربائي، وكذلك الامر بالمحرك الاحتراق الداخلي، مشان انك ما تحتاج غيارين. طبعا هذا الشيء هلا انا ما شفته، بيكون عندك غيار واحد وغيار اوتوماتيك متصل بالمحركين. في عندي هون بالنسبه لمساحات تخزين، في عندي هون مساحه صغيره فيها مدخلين يو اس بي، او مدخلين بيعطوك قوه 12 فولت، بالاضافه لمدخل يو اس بي. في عندي هون مساحه صغيره اذا ملاحظينها، هي المساحه هي شاحن الوايرلس، انك تشحن موبايلك عن طريق الوايرلس، ما في داعي انك تجيب كابل توصل موبايلك، طبعا اذا كان موبايلك بدعم هاي الخاصيه. طبعا هون المساحه هي قابله للتحرك، يعني فيك تحركها. في عندي هون مساحه للاكواب. زر البريك هاند صار عندي هون عباره عن زر صغير بترفعه لفوق، السيارة بتعمل بريك، بتنزل تحت فكيت البريك. الاوتو هولد هو في حال كنت مثلا خلينا نقول طالعين بطلعة او في طريق جبلي، طريق هيك انه مايل، بتكبس انت اوتو هولد، السيارة ما بترجع لورا، بتضل واقفة بمكانها. متى ما كبست غاز او اعطيت بنزين، فالسيارة خلص بتنطلق لقدام، ما بترجع لورا نهائيا، مشان انت ما تضرب الشخص اللي وراك. كمان ميزة كتير حلوة وحبيتها. ملاحظين هون كلياته جلد، في عندي هون الالوان السوداء الداخلي مع السياره، عن جد عاطيه طابع روعه رياضي كثير حلو. بالنسبه للعدادات فانا عندي عدادات التسارع هون، عداد السرعه هون، وفي عندي هون العداد اللي بيوضح لي شحن البطاريه الكهربائيه، وهون بيورجيني كميه الديزل الموجوده بالسياره، كثير حلو. في عندي هون الشاشه بتورجيني مجموعه من الخيارات، فيني اشوف السرعه، شوف قديش معلومات السياره، قديش فيها ديزل، قديش فيها كهرباء. معلومات تانية هي بالنسبة للكهرباء. هلا هون حنشوف قديش السيارة عم تصرف، كاتب لي انه السيارة كانت عم تصرف بالوضع الايكونومي 4.7 لتر لكل 100 كيلومتر. مثل ما حكيت هذا الشيء بيختلف على حسب انا وين بكون، وين عم السوق. اذا انا كنت بمدينة وعجق كتير فبيكون الصرف طبيعي اكبر. هلا السيارة بتمشيني 191 كيلومتر، طبعا السيارة معنا فل، شيء كتير منيح. مثل ما حكيت صرفها كتير مميز. هي بالنسبة للبطارية، البطارية او الوضع الكهربائي بمشيني لسه 23 كيلومتر لحاله، ومحرك احتراق الداخلي بمشيني لسه 168 كيلومتر، شيء كتير كويس يعني ممتاز. الامور الثانيه عندي الحراره هون، هون شحن البطاريات. طبعا انتم شايفين هون بالرسمه الموجوده عندي هون، رسمه 3D موجوده عندي انه البطاريات موجوده ورا، وهذا صحيح، البطاريات موجوده من ورا تحت كرسي الشباب بيقعدوا ورا. طبعا هي معلومات عن السياره كمان، يعني في كتير امور فيك تشوفها عن طريق هي الشاشه الصغيره الموجوده عندك هون. وهيك شباب نحن بنكون هلا خلصنا بالنسبه للمقصوره الداخليه للسياره. طبعا شباب الدواليب الراكبين على هي السياره هن دواليب مقياس 18 انس. انتم اكيد شايفين انه الدولاب عن جد حجمه كبير بالنسبه للسياره، بس عاطي السياره جماليه كثير روعه. اخص شيء انه شعار كيا موجود عندي بالوسط، واللون تبع الجنوط صاير لون اسود مع لون ذهبي، عفوا لون فضي الكروم، عاطي جماليه كثير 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 حلوه للسياره. مثل ما حكيت لون السياره انا كثير عجبني وشفته كثير حلو. الالوان السوداء الداخله عندي على المرايا، بالاضافه
للرفراف او خلينا نقول الزاويه الموجوده عندي هون كمان باللون الاسود عاطي السياره عن جد جاذبيه خارجيه مو طبيعيه. اللون الاصفر مع اللون الاسود عن جد روعه. السقف كمان عندي باللون الاسود، السياره بالكامل مجسمه صاير باللون الاصفر. تدخيل الاسود مع اللون الاصفر اعطى السياره جاذبيه. انا حبيت السياره جدا جدا من اول ما شفتها، يعني بس مجرد انه لونها هيك شكلها هيك رياضي مع هيك لون عن جد ولا اروع. الخط مسحوبه عندي من عند الضوء الامامي لورا، يعني رياضيه بحت خلينا نقول، يعني هيك هذا المصطلح الشبابي اللي اكيد كل الشباب راح يسمعوه راح يفهموا علي. السياره عن جد رياضيه بكل معنى الكلمه، بالرغم من انه السياره بمحرك هجين. طبعا شباب انا هلا حبيت اورجيكم ميزه البارك التلقائي الموجود بهي السياره، انه السياره بتصف لحالها. في عندي هون زر مثل ما ورجيتكم اياه ببدايه الفيديو، كبست عليه حطيت غماز على اليمين وبمشي، فالمستشعر تبع السياره بصير بدور على الفراغ. في عندي هون بارك لنشوف اذا رح يقرا ويقول لي انه هون في بارك. كشف واعطاني على الشاشه اللي قدامي انه انا هلا لازم احط الغيار على الريفيرس. حطيت الغيار، ترك كل شيء وارفع رجلي عن البريك. مثل ما شايفين الستيرنج لحاله بيرجع، واذا ملاحظين على الشاشه كيف السياره عم ترجع لورا. انا فرمل بس شيء انه هلا اعطاني انه حط غيار الدي، حطيت الدي، رفعت رجلي عن البريك، السيارة من تلقاء نفسها عم تصف. برجع الريفيرس مشان تاخذ مكانها صح السيارة، وهي مرة تانية دي، وهيك بنكون صفينا السيارة بكل سهولة. طبعا السيارة موجودة شباب بمعرض بندر موجود بمدينة كوبورغ الألمانية. إذا حابين تتواصلوا مع المعرض تشوفوا السيارة أنتوا على الواقع، رح أترك لكم معلومات المعرض كلياتها بالوصف تبع الفيديو. إن شاء الله تكون عجبتكم وحبيتوا البارك الآلي. مثل ما حكيت شباب، نحن هلا أخذنا السيارة بجولة. رح سكر الشباك بس خليكم تنتبهوا على العزل الداخلي. هلا بعد ما تسكر كل شيء انتم ملاحظين انه ما في صوت محرك نهائيا. صوت المحرك امتى بيطلع؟ لما انا بعطي السياره، يعني بعزم لها بعطيها اكثر، فهون بيطلع صوت المحرك. ليش فعليا ما في صوت؟ لانه السياره اول ما تبلش تشغيلها، اول ما نشغلها مثل ما حكيت من شوي انه بتبلش تستخدم المحرك الكهربائي، يعني بتكون السياره بس على المحرك الكهربائي. حسويها هلا على المحرك الثاني، محرك الاحتراق الداخلي، وحنجرب نشوفه هلا مع بعض. طبعا العزل كثير منيح مثل ما ملاحظين. حافتح الباب اختلف عليكم الصوت، يعني صار صوت ضجه مبين علي. وهلا حنشوف قيادتها للسياره كيف رح تكون. فعليا السياره يعني عزمها منيح مثل ما شايفين، طلعت لسرعه 80 صرنا 90، يعني تسارعها مو كثير جيد ولا له سيء، متوسط كون السياره محرك هجين، فهذا الشيء جيد. السياره وصلت لسرعه 100 بس مع ذلك ما كان الشيء سريع جدا. العزل كل ما نحن طلعنا اكثر بالسرعه فعم يزيد عند الضجه، هذا شيء طبيعي لانه نحن عم يكون الاحتكاك اسرع واقوى على الطريق، فبتزيد الضجه معنا. بالنسبه للتعامل مع السياره انتم ملاحظين يعني التعامل او قيادتها كثير سهله لدرجه مو طبيعيه. الشيء الحلو انه هلا اذا فلت الستيرنج بيحافظ على المسار. مثل ملاحظين الستيرنج فتل من تلقاء نفسه، ضل مثبت لي المسار. هي ميزه انا حبيتها، هي من وسائل الامان، بتحافظ على امانك على سلامتك. انا هلا اذا فلت الستيرنج مثل ما شايفينها حفلته، بضل محافظ على المسار اللي انا فيه، طبعا حسب ما بده لما بده طبعا. المهم هلا حنشوفه مره ثانيه حورجيكم اياها. لازم يكون انا ماشي بين مسارين، يعني بين خطين بيض، خلينا نقولها بطريقه اسهل للناس، انه انا لازم تكون السياره ماشيه بين خطين بيض مشان الرادار الموجود من قدام بمقدمه السياره يقرا هدول الخطين، يعني يقول هدول الخطين انا لازم ما اطلع منهم، خلص رح احافظ عليهم. بضل محافظ على هذا الشيء، وهذا الشيء كثير منيح، بيحافظ على سلامتك، سلامه الناس اللي معك، وبنفس الوقت بيحافظ على سلامه الاشخاص اللي سايقين برا على الطريق، لانه هن كمان
لازم نحن نكون راعيهم، نحافظ على سلامتهم، لانه عندهم عيال وعندهم ناس بيحبون، ولازم لازم يرجعوا سالمين لاهلهم. فهي انا بشوفها من وسائل الامان اللي كثير مميزه بكيا اكس سيت، حبيتها كثير يعني. والشيء الثاني اللي كمان كثير جيد بهي السياره، مثل ما حكيت، الرادار الموجود بالسياره هي، في حال انت كنت على طريق سريع او بغض النظر انت ماشي على سرعه معينه ومالك منتبه على الطريق، سهيت، وقع منك شيء، عم تدور على شغله وقعت منك، فالسياره في حال طلع قدامك عائق، مثلا السياره قدامك عملت بريك مفاجئ، فجاه وقفت السياره اللي قدامك، فالرادار الموجود بهي السياره بيقرا المسافه بينك وبين السياره اللي قدامك، او خلينا نقول بينك وبين العائق، وبيحسب مسافه الامان اللي لازم تكون بيناتكم. لما بتتخطى هي المسافه المحدوده او المسافه اللي انت عاطيها، اللي انت محددها، فيك تحددها تلقائيا، عفوا بتيجي محدد تلقائيا من الشركه، او انت بتحددها يدويا على حسب ما انت بدك. بكل الاحوال لما بتوصل هاي المسافه لفوق الحد المسموح، فالسياره من تلقاء نفسها بتصير تعمل بريك. فانت متى ما حسيت انه السياره لحالها عم تعمل بريك، انت رح تنتبه او في شيء غلط، انا رح شو عم يصير، فورا بترفع راسك وتشوف الطريق قدامك، بتعرف انه انت قربت لمكان عائق. فهذا الشيء كمان كثير منيح، يعني من وسائل السلامه المهمه اللي لازم تكون باغلب السيارات، وان شاء الله تكون باغلب سيارات المستقبل. الشيء اللي ما بمتعني، انا شخص بحب اسمع صوت المحرك، يعني بحس بمتعه كبيره لما اسمع صوت الموتور، ضوجته، صوته، حركته، يعني حتى لما اعزم للسياره انا بحب اسمع صوت المحرك. بهي السياره بالذات ما حتسمع صوت محرك بشكل عالي، هذا شيء طبيعي، السياره هايبرد مثل ما حكيت. بتوفر من السياره نسخه ثانيه، وهي السياره مانا هايبرد، محرك بنزين كمان 5 ابواب مثل هي، بس محرك بنزين ما محرك هجين. فيك بوقتها هنيك تسمع صوت المحرك مثل ما انت بدك. هلا اذا ملاحظين انا اطلع بطلوع، ف اشتغل محرك الاحتراق الداخلي، وصرت اسمع صوت المحرك انا بطريقه اقوى، يعني صرت احس بوجود محرك احتراق داخلي، مو بس محرك كهرباء. وخاصه لما عم اعزم للسياره انا عم يطلع هذا الصوت، انه نسمع في صوت محرك احتراق داخلي، بيعطيك متعه. بالنسبه للاضواء الموجوده بهي السياره، فالاضواء انت فيك تحطها على وضعيه الاوتو الموجوده عندك هون. هي الوضعيه خلص بتصير لحالها تقرا، بتشوف الجو كيف عندك، الجو نهار في ضوء، ما بتشغل الاضويه. في حال الدنيا تعتم، في ضباب، في امطار، لحالها بتشغل الاضويه النهاريه او الاضويه الضبابيه. هذا الشيء بتختار السياره من تلقاء نفسها. كمان شيء مميز حلو موجود باغلب السيارات الحديثه، ايه صحيح هذا الكلام، بس مو خلاف انه يكون موجود بالسيارات من كيا. الامور الثانيه اللي حبيت اني اورجيكم اياها، يعني اغلبها تتعلق بوسائل الامان والسلامه. انا عم فلت الستيرنج، لو اني مثلا ضيقه، خليكم تشوفوها. في حال سياره تمر من يساري، هلا اي سياره بتمرق من يساري، بدكم تنتبهوا انتم على المرايه اللي على الجنب موجوده هون. اول ما تمر السياره من جنبي، ما بدها تمر السياره، ليك اجت. بكل الاحوال هلا اول ما حتمر السياره، المرايه عندي حتشتغل ضوء برتقاني، اذا انتبهتوا هذا الضوء، بنبهني انه في سياره جايه على يساري، انه لا تطلع، لا تتجاوز السياره اللي قدامك، او لا تطلع على خط اليسار. كمان مثل ما حكيت هذا من وسائل السلامه والامان اللي عن جد شيء مميز، لانه بالمرايات على اليسار او اللي على اليمين دائما في زاويه عمياء نحن ما بنشوفها. يعني اغلب السائقين بيعرفوا هذا الشيء، انه في زاويه نحن ما بنشوفها. ليك انا هلا فلت ستيرنج لحاله واخذ الاتجاه. بكل الاحوال في زاويه عمياء نحن ما بنشوفها. لهيك كيا حطت هي الميزه بهي السياره، انه خلص لما بتيجي السياره تطلع من شمالك تعطيك ضوء برتقاني هاد او ضوء اصفر، بنبهك انه في سياره جايه من يسارك لا تتجاوز. لانه في بعض الاحيان نحن ما بنكون شايفين هي السياره بالمرايه بسبب الزاويه العمياء الموجوده بالمرايات. فهذا الشيء كثير حبيته، انه خلص انت هيك بتقلل من الحوادث، بتمنع الحوادث قدر الامكان، بتحد من الحوادث وبتحافظ على سلامتك وسلامه الناس اللي معك. شيء كثير منيح. واكثر من هيك ما فيني احكي لكم. حاترك التعليق لكم، اكتبوا لي شو حبيتوا بالسياره، كيف شفتوها، احكوا لي هالشيء كله بالتعليقات. يعني بيسعدني لما تعلقوا تعطوني تقييم لهي السياره. وشيء ثاني، في مفاجاه مثل ما حكيت في الفيديو الماضي، في مفاجاه راح تكون موجوده على انستا. اللي عم يتابعني على انستا حيشوف الستوريات، حيعرف شو المفاجاه، في مسابقه جديده، فتابعوني. بكل الاحوال هلا بنكون نحن وصلنا لنهايه الفيديو. بتمنى يكون الفيديو عجبكم، السياره عجبتكم، كيف شفتوها، حبيتوها. مثل ما حكيت اكتبوا لي هالشيء بالتعليقات. ما تنسوني من اللايك، اشتركوا بالقناه، فعلوا زر الجرس.
بامان الله.